Bonjour chers élèves. Donc اليوم غادي نكملوا لي فيغور دو ستيل. كنت يلاه بديت معكم البرولوج يعني لا سين الاولى ولا نوريس واسمان. دونك لا سين 2 ولو برولوج. دابا غادي نكملوا لا سين 3 يعني جميع لي فيغور دو ستيل اللي فيها هي ولا سين 4. 3 عندنا فيها يعني فيها اي باج لا نوريس وانتيغون، و4 عندنا أنتيغون وإسمان. دونك 3 نقدروا نقولوا لا نوريس أنتيغون وإسمان، ولكن في لاسين 4 غتبقى عندنا غير إسمان و أنتيغون. دونك هنا غادي نشوفوا جميع لي فيغور دو ستيل عندنا من صفحه 21 ل 31. انا هنا حطيت لكم لي فيغور دو ستيل بالترتيب باش اللي بغى يتبع معايا ويشد الرومو غادي يلقاهم بالترتيب باش بلا ما يتعذب. وحتى الا بغيتي تراجع للجهوي غادي تلقى هاد الجمل ويعني مقادين من الاحسن مرتبين وتتكم جميع الجمل لي فيغور دو ستيل كاملين اللي كاينين. Vous allez voir que vous allez encore me prendre mal. دونك هاد لا فراز قالتها لا نوريس الانتيغون، وهاد لي فراز اللي غادي نعطيهم لكم غادي يكونوا بالترتيب كما قلت، غادي يكونوا بالترتيب باش حتى اللي بغى يقرا ولا يقلب عليهم يكون ما يلقاش صعوبه. دونك هنا شنو نقدروا نقولوا؟ انا تحطات لكم في الامتحان الجمله عندنا لا ريبيتيسيون ديال فوزالي اي فوزالي، يعني حتى اللي ما كيعرفش فرونسي راه عندك عينيك راه تشوف كلمه ديال فوزالي لا ريبيتيسيون في الجمله. يعني بعد المره فهاد لي سان هادو عندنا لي فيغور دو ستيل شويه ساهلين، غادي نبقاو غادي طالعين وكنشوفوا لي فيغور دو ستيل كيصعبوا، ولكن فهاد لا سان هادي يعني تقدروا تعرفوهم يعني من خلال الخدمه تقدر تعرف هاد لي فيغور دو ستيل بوحدك. دونك هنايا فوزالي هادي كتبان ليا راه لا ريبيتيسيون. كاينين شي حاجات واضحين محتاج نفكر فيهم ولا نتعذب ولا نكون كنطير فرونسي. دوزيام فراز ما كولومب لا تيت لوي تورن ديتر سون ريان لا كوم اون ايديوت. دونك حتى هاد لا فراز هادي قالتها لا نوريس الانتيغون قالت ليها ما كولومب. دونك هنايا كولومب هي بحال بيجون يعني حمام من ديال الوازون، يعني كيمثل دوسور يعني انها هي اون بيرسون دوس. دونك هنا قالت لها ما كولومب يعني شبهتها بالحمامه بلاص ما تقول نتيا بحال الحمامه ولا حماماتي. دونك انا درت لها نيشان حماماتي بلاص ما تقولها بحال الحمامه. هنا شبهتها بالحمامه ولكن بلا اوتي دو كومباريزون يعني ميتافور. لما كانش عندنا المويان راه ميتافور. وعندنا فيغور دو ستيل وحده اخرى هي لا كوم اون ايديوت. راه كومباريزون كما كنشوفوكم راه عندنا باينه كومباريزون. Une fois je t'ai attaché à un arbre et je t'ai coupé tes cheveux, tes beaux cheveux. يعني هنايا عندنا لا ريبيتيسيون التكرار ديال تي شوفو تي بو شوفو. دونك بعض الحاجات كما قلت لكم كيكونوا واضحين. لا ريبيتيسيون كنقدروا نعرفوها بالزربه في لا فراز. جو ريفليشي بلو كو توا. انا قلت لها كنفكر بلو كو توا يعني اكثر منك انت. هنا لا كومباريزون ما عندناش لا كومباريزون غير كوم اللي كتعرفوها، راه عندنا حتى لي زوطخ موين بلو كو موان كو، يعني هنايا بلو كو كومباريزون. لا بتيت انتيغون لا سالبيت لونتيتي يعني العنيده لا موفيز. دونك هنايا انوميراسيون هي كتقول لها راسها يعني لا بتيت انتيغون لا سالبيت. دونك هنا انوميراسيون حيت تقدر تبدا بموفيز اونتيتي عنيده عاد سال عاد بيت. دونك ما عندناش بالترتيب يعني كتسمى انوميراسيون. Allez, tes sourcils joints, ton regard droit devant toi, et te voilà lancé sans écouter personne. دونك هنايا اولا عندنا الي عندنا لا ريبيتيسيون تكرار، ولكن الجمله كلها فيها لي نوميراسيون. حيت اولا قالت لها تي سورسي جوان شويه طون روغار النظره ديالك droit devant toi et te voilà lancer sans écouter personne، يعني بقات غادا وكتقول لها شنو. دونك هاد كلها لا فراز فيها انوميراسيون الي في الاول ريبيتيسيون. J'ai raison plus souvent que toi. دونك هنا قالت لها اسمان انا محقه عليك ديما انا عندي الحق بلو كو توا يعني كومباريزون. شفنا الموين ديال بلو كو كتساوي لنا كومباريزون، وعندنا موان كو وعندنا بزاف ديال لي موين غادي نشوفوهم في لسان اخرين. جو ne veux pas avoir raison. قالت لها ما بغيتش يكون عندي الحق. قالت لها خصك تفكري وتكوني رزينه. قالت لها لا انا ما بغيتش يكون عندي يعني ما تفكرش. ولكن فيما كتكون عندنا هذه لا ليطوت حيت هنا فيما كنشوفوا لا فراز فيها لا نيغاسيون نو با تساوي لا ليطوت. Moi je ne veux pas comprendre. Moi je ne veux pas comprendre. دونك هنايا عندنا نيغاسيون لا ليطوت، ولا ليطوت كتعني بزاف د الحاجات على حسب لا فراز. comprendre toujours comprendre.
دونك هذه واضحه. عندنا ريبيتيسيون كما قلت لكم في لي سين الاولين، عندنا لي فيغور دو ستيل ما صعبش بزاف، حتى نشوفوا لوطخ سين يعني الخامسه سته سبعه غادي يكون عندنا بزاف ديال لي فيغور اللي شويه خصهم التفكير. il est plus fort que nous comparaison ثاني il est plus fort انا عطيتهم لكم بالترتيب كاملين. ils pensent tous comme lui يعني ils pensent tous comme lui. هنا عندنا كومباريزون، عندنا بزاف ديال الكومباريزون اللي كنحيدتها، عندنا ريبيتيسيون بزاف حتى هي حيدتها حيت تقدروا تعرفوها بوحدكم. المهم عطيت اللي باين واللي دومينون. ils nous prendront avec leurs 1000 bras, leurs 1000 visages et leur unique regard. هنا كانت كتهضر على اسمها كانت كتهضر على لي غارد ان يعني هنايا ايبربول هما ما عندهمش 1000 بغا، هي 1000 دراع و1000 فيزاج دونك هنايا زادت فيه ايبربول يعني اكزاجيراسيون كتبالغ. et là il y aura les gardes avec leur tête d'imbécile يعني راسهم ديال الامبيسيل يعني ديال الحماق congestionné sur leur col raide, leurs grosses mains lavées, leur regard de bœuf. النظره ديالهم ديال بوف يعني بوف الثور. دونك هنايا شنو دارت؟ شبهت ليهم راسهم تيت دامبيسيل والنظره ديالهم شبهتها بالبوف. اذا وشبهتها ولا اداه ديال الكومباريزون. اذا هذه ميتافور تيت دامبيسيل و regard de bœuf. هذه ميتافور شبهت بدون اداه ديال التشبيه. ولا فراز كامله عندي جوج ديال لي فيغور دو ستيل. لا فراز كلها انوميراسيون حيت بقات غدا وكتعد لي غارد افيك لور دو تيت كونجيسيوني سور لور كول ريد لور غروس مان لافي لور روغار دو بوف. دونك بقات كتذكر وكتعد لينا بزاف د الحاجات. دونك عندي جوج ديال انوميراسيون ميتافور. ils vont comme des nègres. دونك هذه راه واضحه. عندنا لا كومباريزون عندنا كوم. et souffrir il faudra souffrir. et souffrir il faudra souffrir. Donc عندنا la répétition. il faudrait qu'il s'arrête mais qu'il continue. دونك عندي كلمه s'arrête arrêter يعني توقف و continue تستمر. اذا جوج كلمات مضادين s'arrêter continuer ولكن باعدين في الفراز. الا كانوا مفارقين سميتها antithèse ولا كانوا مقاربين oxymore. monte encore comme une voix aiguë. aiguë يعني واحد الصوت aiguë يعني حاد. هنا la comparaison comme. oh je ne peux pas. دونك هنايا عندي لا ريبيتيسيون. كاين اللي كيخربقها مع الميتافور الانافور الريبيتيسيون ديال البدايه ديال كل جمله. tu sais je ne suis pas très courageuse. دونك اسمان قالت لانتيغون قالت لها انا ماشي شجاعه. كما قلت لكم عندنا نو با لا نيغاسيون دونك لا ليتود. tu penses que toute la ville hurlante contre toi. قالت لها واش كتظني ان لا فيل hurlante هنا كنقصدو لا فيل يعني السكان ديال لا فيل. ميتونيمي يعني التعويض عوضنا يعني هذوك السكان ديال لا فيل قلنا لا فيل. هنا درنا ميتونيمي وتقدر تكون حتى ايبربول ديال hurlante يعني الصراخ. هنا زدنا في hurlante. c'est bon pour les hommes de croire aux idées et de mourir pour elles. toi tu es une fille. دونك هنايا عندنا انتيتيز يعني جوج كلمات مضادين ومبعدين اللي هي ام وفي يعني رجل وبنت. دونك عندنا جوج كلمات مضادين. tu es fiancé tu es jeune tu es belle. دونك هذه واضحه. tu es fiancé يعني غدا وكنعد tu es jeune انوميراسيون tu es belle. نقدروا نبداو بال jeune fiancé اللي قلناه هذه انوميراسيون ما عندناش الترتيب. non je ne suis pas belle. la méthode. je parlerai tout à l'heure à Aimon. Aimon sera tout à l'heure une affaire réglée. قلت لنا دابا غادي نهضر مع ايمون. دونك هنا عندنا كلمه ايمون معاوده ليا جوج مرات سي لا ريبيتيسيون. je te convaincrai n'est-ce pas je te convaincrai. دونك هنايا اسمان قالت لختها باش قالت لها صافي عسيري قالت لها صافي قنعتك ولا نقنعك. دونك je te convaincrai la répétition. elle la regarde sortir avec un sourire triste. وشافي شافتها خارجه بواحد الابتسامه حزينه. دونك هنايا عندي ابتسامه وعندي تريست. عندي جوج كلمات
مضادين وحدة حدة. يعني شنو؟ يعني sourire ابتسامة وحزينة، جوج كلمات مضادين قراب يعني اوكسيمور.